C'est la deuxième fois نشارك في المسابقة تاع ال youtubeurs اللي راه دايرها موقع بودكاست ارابيا، وهذه الخطرة ان شاء الله يا ربي نديها، قولوا امين. Bon، ما نطولش عليكم ونقول لكم ال sujet تاع هذا الدورة اللي هو حنا les Algériens presque كاع قبل الماتش يكونوا هكا. نقول لك حاجة صاحبي، اليوم بهاد l'équipe سمونا نربحوا، وبهاد الفرقة غادي نروحوا بها بعيد خويا، غادي نكاليفو Coupe d'Afrique، Coupe du monde، Coupe de Coupe، وتا Coupe d'Europe نكاليفو لها. هذه حاجة باينة صاحبي، وعقل مليح على هذه الكلمة، الناف اليوم غادي يدير فيهم حالة، هذا العام عامنا، كما تقول الغنية، صاي قلعنا شكون اللي حبسنا. اي اي اي، امور الماتش surtout لا خسرنا غادي يكونوا هكا. كنت حاس بها، والله الا كنت حاس بها، وقلتها لك قبل ما يبدا الماتش باللي غادي يخسروا. ما نعرفش البوله هنايا كابه في الحبس، كابه في السطاد. والحاجة اللي غادتني جايب قريب 30 mille تاع كاوكاو، قلت زعما ناكلها كي نتفرج الماتش باش نستمتع. حتى الساعة من كثريه التبهديله والكشفه اللي داروها انا لقيت روحي ندمع مع صاحبي. الناف الناف صاحبي، الناف هو اللي الكلام. الشاش كي كان يلعب سب كان لي الراج. انا من اليوم اخويا نقلب supporter ام صلاة تاع قطر ولا نجران تاع السعودية، كاع كيف كيف صاحبي كاع. وكاين واحد العباد كيروحوا يتفرجوا الماتش في الستاد ما يجمعوش كيفهم كيف الغاشي في الكراسة، non، يجمعوا في واحد البلايص bizarre ما تجيكش كاع في راسك. وين راك صاحبي، وين راك؟ الستاد قلبت على جالك وما لقيتكش. راني نشوف فيك، راني نشوف فيك، انا راني فوقك، طلع راسك دوك تشوفني. الله يحفظ ويستر، شنو راك دير هنايا؟ شنو راني ندير هنايا؟ راني قادرها خير من روراوه من يحكمها في المنصة الشرفيه. والخطره اللي فاتت وين بينوني في اليتيمة، هاد الخطرة سموهم يفوتوني في بان سبور يا صاحبي. لا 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 لا، ما نجموش نهضروا على ال football في l'Algérie بلا ما نهضروا على العنف. وين تشوف واحد الناس كيروحوا يتفرجوا تقول راهم رايحين يديروا la guerre. اليوم الروبله، اليوم سموه ستاد يولي abattoir. صاي والد خويا الهضرة في الستاد وليني شاك رافده معاك. خدميه كيما مداري toujours رافده معاك كيما النكوه. وهذا السيد عيط له خويا كبير بريم قادرة، كل partie نقتل به 4-3، وانتايا شارك جاي معاك. صاي ما بقاتش هذيك تاكلو تجريمو العباد في سيبو كاع، كاينه عادي نعيط لها على حبيبتي اللي ما يعجبنيش نجبدها ونعطيه كيما قالت لك ورداتي. كاين واحد العباد impossible امبوحال تتفرج معاهم الماتش. روح محرز، روح محرز، راك وحدك، ادخل فيها، زيد الدين الاول، الزوج، الثالث، تيري محرز، لا تيري لو كان تيري تا صاحبي كنت وحدك. حمي اسمح لي صاحبي راني نديرونجيك ولا لا؟ normal صاحبي، ايوا تسمح لي نديرونجيك ماني نتفرج معاك، تخش على بالك وراك وحدك وراك الارض قلبتها. الله غالب خويا، نموت على البوله سكنتنا في الدم تاعنا. جول جول جول، دوخني هذا الانسان هذا كبير. في l'Europe نص ساعة قبل ما يبدا الماتش تلقى الناس تدخل لل stade، oui mais حنايا عندنا هنايا في l'Algérie ب3 ايام ولا 4 ايام الناس تبدا تروح للستاد. وحبيبنا الماكلة تاع 3 ايام راك موجده؟ واجدة. فراشك وغطاك. شيرانه. هذيك هي صاحبي، يومين تاع نباته عند الباب تاع الستاد، ونهار الثالث تبدا الدخلة قيس 8 تاع الصباح، و pourtant الماتش يبدا حتى 7 تاع العشية. على بالي باللي حاجة ماشي سهلة، شاولا نتكلوا على ربي والدعاء خويا، اللهم بلغنا هذا الماتش امين، parce que باقي له 3 ايام حي ولا ميت. اللهم قوي اجسادنا باش يتحملوا الضرب تاع القرمه، امين. اللهم ردنا لديارنا سالمين غانمين. هذه ما ظنيتش كاع كيف. هيا نزيد. C'est bon l'équipe، رانا وصلنا la fin تاع la vidéo، j'espère ان شاء الله تكون عجبتكم. نعاود نقول لكم باللي هذا البودكاست راني مشارك به في المسابقة تاع ال youtubeurs اللي راه دايرها موقع بودكاست ارابيا. نطلب منكم حاجة برك، s'il vous plaît s'il vous plaît max de partage. اتهلاو، تشاو.